مش كل الزيارات العائلية بتكون زيارات خفيفة، لأن في بعض الزيارات بتشوف العجب فيها. كان لينا واحد قريبنا اسمه عم حسن. عم حسن ده يعتبر خال أبويا، بس كان بقاله فترة كبيرة جدا ما اتصلش بينا. وفي مرة كده لقيناه بيتصل، واضح إن هو كان واقع في مشكلة. ولما والدي كلمه قال له إن هو زوجته تعبانة وبتتعالج، وللأسف ابنه سافر، فهو محتاج مساعدة مننا إن إحنا نكون معاهم في دورة العلاج دي، يعني نروح معاه المستشفى. المهم إن خالي حسن ده كان عنده 77 سنة وزوجته كان عندها 72 سنة. هي كانت مريضة بالكانسر، وكانت بتروح تعمل جلسات كيماوي، وهم كانوا ساكنين في وسط البلد في شقة كده قريبة من القصر العيني. بس دي شقتهم من زمان يعني هم ساكنين فيها من قبل ما يجي لها المرض ده. ورحت متصل بعم حسن وقلت له ان انا هكون متواجد في كل مواعيد الزيارات بتاعه المستشفى، وان شاء الله انا هكون معاهم لحد ما يخلصوا العلاج. وفعلا جه ميعاد الجلسه بتاع زوجة عم حسن، ورحت واخد بعضي وطالع على هناك. انا عارف ان انا كنت متفق معاكم ان في حلقه هتزيد في الاسبوع، يعني هنبقى 3 حلقات بدل حلقتين. بس عايز اقول لكم على حاجه وبصراحه، هو انا حسيت ان انا هيحصل عليا ضغط جامد جدا لو زودت حلقه ثالثه، لان انا بعمل الحلقتين دول بالعافيه لاني مشغول في حاجات تانية. فأنا حاسس إن أنا لو عملت حلقة تالتة هاخرّب المحتوى، ومش هتبقى الحلقات بنفس الجودة اللي بتنزل بيها دلوقتي. فأنا بس باعتذر لكم إن أنا مش هاقدر أزوّد حلقة أسبوعية دلوقتي، على الأقل حتى في رمضان، ممكن بعد رمضان، وأنتم ليكم حلقة عندي زي ما اتفقنا. بس أنا حاليًا حاسس إن أنا باركّز كويس جدًا عشان أطلّع لكم حلقات كويسة تنبسطوا منها وتُعجبوا بيها. وفعلًا أنا باشوف في الإحصائيات إن أنتم بتقعدوا على الحلقة كتير جدًا، اللهم صل على النبي يعني. تاني حاجة باعتذر عن الخلل في الصوت اللي حصل في الحلقة اللي فاتت. السماعة اللي كان بيلبس سماعة يعني كان بيسمع الحلقة بسماعة واحدة، للأسف أنا ما خدتش بالي لإني كنت باعمل مونتاج على الكمبيوتر، الكمبيوتر بسماعة واحدة، فما كانش مبيّن اليمين والشمال شغالين والّا لأ. ومن هنا أسألكم، اللي بيسمع الحلقات دي في سماعة ودان يقول لي، هيدفون يعني، إيه سماعة ودان دي؟ واللي بيسمع الحلقات دي على موبايل عادي يكتب لي برضه في الكومنتات، ماشي؟ يلا بينا نكمل. زي ما قلت لكم ان عم حسن ده كان ساكن في وسط البلد، وبالتحديد جنب القصر العيني. العماره كانت من نوع العمارات اللي هي القديمه بتاعت وسط البلد دي، الاسقف العاليه والدرابزين بتاع السلم حديد، والعماره كده شكلها كده اثري، يعني مش زي العمارات بتاعت اليومين دول خالص. وكنت تطلع السلم كده تسمع صوت الاسانسير، والاسانسير حديد وتشوف اللي جواه، والاسانسير كده هو بيطلع يعمل تزييقه كده، تزييقه حديد غير عاديه، تزييقه مزعجه يعني لانه قديم، كتر خيره ان هو شغال لحد دلوقتي. المهم هم كانوا ساكنين في الدور التاني. لما وصلت عند الشقة لقيت أكرة الباب كده شكلها فخم جدا، أكرة نحاس كده ضخمة وبتلمع وشكلها كده يعني فيها كده هيبة. المهم دخلت الشقة وسلمت على عم حسن. طبعا الشقة جوه واسعة جدا، البلاط اللي هو أبيض في أسود بتاع زمان ده، الخشن حطيت إيدك عليه كده تلاقيه خشن، حاجة فخمة جدا مفيش منها دلوقتي خالص. وعلى فكرة البلاط ده عايش آلاف السنين، يعني أنت النهاردة لو جيت مثلا في شقة ركبت بلاط مش هيقعد معاك ويبقى لونه حلو بعد 5 6 سنين كده. لكن الشقة دي البلاط راكب مثلا من سنة 1919، وكان يعني البلاط يعني بحالته. بس طبعا الشقق القديمة دي كنت لما تدخلها كده تشم ريحة كده رطوبة مش مريحة، يعني ريحة مش حلوة كده. وبعدين كمان الديكور جوه البيت، يعني الأساس اللي محطوط والكلام ده تحس إنه قديم جدا. وحاطين بقى ساعة على الحيطة كده خشب وكبيرة وبتعمل صوت مزعج وهي بتدق كل ساعة، وهم كانوا بيحبوا قوي الصوت ده، يقول لك أنا لازم أعرف الساعة كام. فاللي عايز أقوله لكم يعني إن البيت كان على الطراز القديم قوي قوي اللي هو بتاع أيام الإنجليز. المهم إن زوجة عم حسن دي بالرغم إن هي كانت مريضة سرطان، المفروض إنها تعبانة، إلا إنها كانت بتتحرك ونشيطة جدا وبتعمل أكل وبتتحرك وعايشة حياتها عادي خالص. ولما تقعد تتكلم معاها تلاقيها كده ست فرفوشة كده وبتضحك وبتهزر وكأن مفيش حاجة، وده المفروض يعني. فأنا كنت باحب قعدتها أوي يعني. هُم عندهم ابن واحد بس للأسف ما عرفش يلاقي شغل في مصر واضطر يسافر برّه، ومن ساعة ما هو سافر وعم حسن هو اللي بيودّي زوجته الجلسات بتاعة الكيماوي كل مرّة، وكان بيتعذّب لإن هو راجل كبير في السِن، وطبعًا يعني كان بيحصل مواقف كده لازم يكون معاه حد، لإن هو برضه مش هيعرف يشيل العملية دي لوحده، فعشان كده هو اتصل بينا ولجأ لنا. المهم إن أنا بعد ما وصلت وسلِّمت عليهم لقيتهم جاهزين ومستعدين إن هُم ينزلوا يعني، فرُحنا واخدين بعضينا ونازلين على السلِّم، لإن في اليوم ده كان الأسانسير عطلان، ودي كانت من المواقف اللي بتقابل عم حسن كل مرّة وهو رايح ياخد الجلسات. المهم نزلنا على السلِّم واحدة واحدة، وأنا كنت موقّف العربية قدّام العمارة، ورُحنا طالعين على المستشفى. طول الطريق كانت زوجة عم حسن عمّالة تضحك وتهزر، وست فرفوشة جدًا وظريفة، وتحس إنها مش حاسة بأي حاجة، يعني مقضية حياتها بالطول والعرض، فدي حاجة كويسة جدًا يعني. وصلنا المستشفى والدنيا كانت زحمة جدًا، صوت عربية الإسعاف ومرضى داخلين ومرضى خارجين، مناظر بقى صعبة جدًا. وأنت لمّا بتروح الأماكن دي بتحس كده إن قلبك بيتقبض، بس مع قبضة القلب دي بتحس إن أنت يعني إيه، لازم تعمل لآخرتك، من الآخر كده، باللي أنت بتشوفه ده. المهم وصلنا هناك
ودخلنا بقى القاعة اللي هي فيها بيحجزوا عشان يخشوا الجلسة، وبدأنا بقى نستنى الدور، وأصوات بقى الناس بقى اللي بتزعق واللي بيتخانق واللي ما خدش الجلسة بتاعته واللي الدور بتاعه جه وما ندهوش عليه، وأفلام بقى كده اللي هي بتاعة المستشفيات دي. بس بصراحة أنا طبعًا عِشت الموضوع ده مع جدتي، لإن جدتي جالها المرض ده وأنا اللي كنت بامشي معاها في العلاج، ورُحت نفس المكان ده اللي هو في القصر العيني. مكان صعب جدًا يعني، مهما يحاولوا يجملوا فيه ولكن المكان صعب جدًا يعني، بيقبض القلب كده، ربنا يشفي كل مريض. وطول ما إحنا ماشيين مع بعض عم حسن ماسك إيد زوجته ومكلبش فيها كده إيه، عشان الزحمة والكلام ده، وكل شوية تبُص له هي وتقول له إيه: "ما تخافش عليّا أنا قوية، أنا ما بيهمنيش، أنا قربت أخلّص خلاص." فالست كان عندها إرادة غير عادية. المهم دخلت الجلسة وعم حسن قال لي: "لازم واحد فينا يدخل معاها، تقدر تدخل أنت يا عم؟" قُلت له: "هادخل ما فيش مشكلة." دخلت قعدت جنبيها قريب منها كده، وهي بتاخد الجلسة كانت عمّالة تبُص لي بصّات غريبة جدًا، يعني بصّات كده مش فاهمها، بصّات فيها يعني إيه، يعني مش هاقدر أقول إنها مرعبة، ولكنها كانت بصّات فيها كده كأنها بتتفحصني، تشوف شكلي عامل إزاي، وكل ما عيني تيجي في عينها ألاقيها كده بتبتسم ابتسامة خبيثة، لدرجة إن أنا قلقت شوية كده، ومع الجو العام اللي أنا قاعد فيه حسيت بقلق بصراحة. المهم خلّصنا الجلسة وروّحنا، وإحنا في العربية بقى قعدنا نتكلم بقى عن أسعار البنزين وحال البلد، وقعد بقى الخال حسن ده يحكي لي بقى كل الذكريات بتاعته بقى في شارع القصر العيني، وكان بيروح فين وييجي منين ويعمل إيه والكلام ده كله يعني. ولكن زوجته كانت ساكتة خالص. أنا عارف إن بعد جلسات الكيماوي دي الشخص بيبقى دايخ كده، يعني بيحس إن هو ما عندوش اتزان وممكن ما يعرفش يمشي، لازم اللي معاه يسندوه. فأنا قُلت يمكن الموضوع كده يعني. بس هي بقى أثناء التوهان اللي هي فيه ده بابُص في مراية العربية ألاقيها باصة عليّا بطريقة مرعبة. وصلت عند البيت وطلعتهم لحد الشقة وجيت أمشي، راح عم حسن ماسك فيّا وقال لي: "لا ده أنت لازم تقعد." طبعًا أنا اتكسفت جدًا لأن الست تعبانة، يعني مش معقولة هتقوم تطبخ وهي تعبانة كده. اتفاجئت إن هو اللي عامل الأكل، راح شاددني ومدخلني جوه الشقة بالعافية. المهم رُحت طالع قاعد معاه في البلكونة وهو كل شوية يدخل يشوف الأكل في المطبخ ويطلع، وريحة الأكل كانت جميلة جدًا، يعني واضح إن هو كان طباخ ماهر. المهم طلع قاعد معايا في البلكونة وكل شوية بقى إيه، يتكلم معايا بقى عن القصر العيني وتاريخ الشارع ده، وهو بقى بيتكلم كده كان مستاء جدًا من صوت الزحمة بتاعة الأوتوبيسات والعربيات اللي ماشية وصوت الناس العالي والخناقات اللي في الشارع، كان متضايق جدًا، يعني كان بيحكي عن التاريخ إنه كان أجمل أيام حياته، لكن دلوقتي الدنيا اتقلبت خالص. ولقيته راح سايبني كده وراح داخل على ترابيزة من الترابيزات الموجودة جوّه وراح مطلّع أجندة صغيرة كده وتقريبًا كان بيكتب مصاريف العلاج اللي هو صرفها، طبعًا لأن الموضوع ده بيكلف جدًا يعني. المهم خلّص الأكل وراح طالع بقى بالرز واللحمة والسلطة ولقيته عامل أكل بقى إيه ولا أجدع ست بيت. المهم قعدت أتغدى معاه وطبعًا زوجته كانت تعبانة جدًا ونام، ما كانتش موجودة. بس وإحنا قاعدين شباك البلكونة كل شوية يتقفل بطريقة غريبة جدًا، مع إن ما فيش هوا ولا حاجة، بس كل شوية يتقفل كده ويقوم يترزع. يقوم عم حسن يبُص لي كده ويقوم يفتح الشباك ويرجع يقعد تاني. فأنا استغربت جدًا، قُلت له: "إيه ده الهوا مش جامد أوي للدرجة دي." قال لي: "لا، لا ما تاخدش في بالك، هو كده عادي يعني ما فيش مشكلة." وكان وهو بيتكلم على وشه كده نظرات توتر وقلق. حتى أنا استغربت إن هو وهو بيتكلم معايا كده عمّال يبُص على الشباك ومركّز أوي معاه، وكل ما الشباك يتقفل يقوم يزنقه بأي حاجة كده بخشبة مثلًا والّا كده، وبعدين إيه يرجع يقعد، هي دقيقة دقيقتين كده ويقوم الباب مقفول تاني، ويتقفل قفلة غريبة جدًا يعني. فأنا قُلت له: "خلاص سيبه مقفول ما فيش مشكلة." أنا لمّا لقيته متوتر كده وحسيت إن هو مشدود، قُلت له: "خلاص يا عم حسن على فكرة الجو حلو، سيب الشباك يتقفل عادي ما فيش مشكلة." راح باصص لي كده وقال لي: "أنت مش فاهم حاجة." أنا بصراحة الرعب دخل في قلبي لمّا قال الكلمة دي. وبعدين رُحت مخلّص قعدتي معاه وروّحت، ووعدته إن أنا هاجي له في الميعاد بتاع الجلسة كل مرّة، لإن هُم بصراحة صعبوا عليّا، لإن زي ما قُلت لكم أنا عِشت نفس الأحداث دي مع جدتي، ولا يمكن أنسى، ولا يمكن أتخلّى عنهم كمان برضه. بس وروّحت واستنيت الميعاد اللي بعده، وجه ميعاد الزيارة اللي بعديها، والزيارة دي المشكلة إنها كانت بدري جدًا، ما هو مواعيد المكان ده ممكن تبقى الساعة 6:00 الساعة 7:00 ما هو عندهم أعداد كتير عايزين يخلّصوها، فمش بيمشوا على ميعاد ثابت، فممكن تلاقيه يجيبك بدري. فلقيت عم حسن ده بيتصل بيّا وبيقول لي: "إيه رأيك تيجي تبات معانا علشان نصحى نروح على المستشفى على طول، وهي جنب البيت المستشفى، وعشان برضه تلحق تنام لك شوية، وما تمشيش الصبح من بيتكم وأنت مستعجل يعني." فأنا طبعًا فكّرت كده ولقيت إن أنا ما عنديش شغل ولا حاجة، فقُلت له: "ماشي." ورُحت واخد بعضي ورايح له. قعدنا أنا وهو بقى نهزر مع بعض بالليل وإحنا بنتعشى يعني، وزوجته كانت صاحية معانا وكانت عمّالة تضحك وآخر جمال. المهم هُم راحوا منيّمينّي في أوضة ابنهم، أوضة جميلة كده وحلوة وفيها شباك على الشارع وبتاع، أوضة لذيذة. وراحوا مطفّيين النور بالليل عشان الناس بتوع زمان دول ما بيحبوش يناموا والنور النور منوّر يعني زي الأجيال بتاع دلوقتي. راحوا مطفّيين نور البيت كُلّه وكُلّه نام. أنا على الساعة 00:00 كده لقيت حد بيتحرك في الأوضة.
فتوقعت إن هو مثلا عم حسن أو زوجته، بس أكيد مش هيدخلوا عليا وأنا نايم يعني ويخشوا يجيبوا حاجة من الأوضة، مش مستاهلة يعني. وبعدين ببص في الساعة كده لقيتها الساعة 12 بالليل، فاستغربت جدا. واللي كان بيتحرك ده كان شكله واضح جدا إنه بيتحرك. ببص وبدقق في وشه، لقيته شكل واحد قريبنا بس مات من فترة بعيدة قوي، بس أنا فاكره مش قادر أنساه. ولقيته عمال يبص لي كده كأنه شايفني إن أنا ببص عليه. أنا من كتر الرعب رحت مخبي راسي تحت الغطا وفضلت نايم. قلت أكيد أنا بحلم، أكيد الموضوع ده مش حقيقي. بس الخطوات بتاعته كانت واضحة جدا، يعني صوته وهو ماشي سامع صوت الخطوات على الأرض بوضوح. كمان كنت سامع صوت نفسه كأنه في ودني. فمن كتر القلق كل شوية كنت أرفع الغطا كده أشوفه بيتمشى لسه في الأوضة ولا لأ، ملاقيهوش. بس شوية كده ولاقي ظل جاي من بره الأوضة وكأنه داخل الأوضة. كانت ليلة صعبة جدا، والأرعب في الموضوع إن هو كان كل شوية بيجي يتمشى في الأوضة ويجي جنبي كده عند السرير ويحط إيده على السرير. كنت بحسها جدا، يعني بحس إن في حد حط إيده على السرير بينزل لتحت كده، وأحيانا كان بيقعد كمان. أنا مش عارف ده بقى كان حلم ولا كان حقيقة ولا إيه، مش عارف بصراحة. المهم إن بعد الهم ده كله راح خارج بره الأوضة وشوية كده وسمعت صرخة مكتومة غير عادية جاية من الحمام. غطيت وشي وقررت إن أنا مش هاجي أبات هنا معاهم تاني أبدا، ده أنا بات في الشارع ولا بات في الهم اللي أنا شفته ده. ورحت مغطي وشي لحد ما رحت في النوم. وعلى الساعة 5:30 كده لقيت عم حسن داخل يصحيني. رحت قايم على طول وكنت نايم بهدومي، يعني بصراحة مرضتش إن أنا ألبس البيجامة اللي هم ادوها لي. ولما خرجت بره في الصالة لقيتهم عاملين فطار، سندوتشات بقى كده وحاجات سريعة بحيث إن إحنا ننزل على طول. قعدت بسرعة آكل، بضرب بعيني على الحيطة كده لقيت تابلوه من التابلوهات شكله غريب جدا. يعني كل مثلا ما اكل قطمة سندوتش كده وارجع ابص عليه تاني الاقي زوجة عم حسن بتظهر في الصورة. اكل السندوتش وارجع ابص الاقيها تختفي. شوية كده والاقي التابلوه ده مفهوش غير 2 3 بس من الموجودين. هو تابلوه كان فيه صورة كده للعيلة كلها بتاعتهم، يعني انا معرفش اي حد فيهم، بس كنت بشوفها هي واقفة في الوش كده كأنها متصورة قدامي، يعني كأنها خارجة بره الصورة. حاجة مرعبة جدا. أنا مش عارف دي بقى كانت تهيؤات ولا إيه اللي حصل بالظبط، بس هو الجو العام في البيت كان مخلينا أفكر في حاجات غريبة كده. المهم رحنا واخدين بعضينا ونازلين. للأسف لما وصلنا المستشفى العدد كان كبير جدا اللي موجود، وفي ناس مخلصتش من بالليل، فللأسف الجلسة اتأجلت. ورحنا واخدين بعضينا وراجعين على البيت تاني. ورحت مطلعهم الشقة كالعادة وجيت عند الباب كده عايز أمشي، لقيت عم حسن مسك فيا بإيده وأسنانه قال لي ما أنتش هتمشي، والله ما هتمشي، لازم تقعد معانا، لازم تتغدى. يا عم والله شكرا، عايز امشي، الله يخليك، هاجي مرة تانية. مش راضي، وحسيت انه بيمسك فيا كأنه فاكر ان انا ههرب مثلا يعني، ومصر ان انا لازم ادخل واتغدى معاه. فطبعا بعد الالحاح المستميت ده من عم حسن انا اتكسفت جدا وقلت خلاص هدخل اتغدى، وبعد ما اتغدى همشي على طول، وبعد كده هاجي من بره، لا هقعد ولا هاكل ولا هبات ولا الكلام ده، هاجي كده من بره اطلع اجيبهم واوديهم العلاج وارجعهم تاني وخلاص وشكرا على كده، وانا كده بقى عملت اللي عليا. لكن بيات والكلام ده. خلصنا الغدا ولقيته راح جايب الشاي وقال لي تعالى اقعد معايا عشان عايز اتكلم معاك في كام حاجه. فانا استغربت منه جدا، قلت له بص طب ما تخليها يوم تاني، انا كنت قلقان جدا بعد الليله اللي انا شفتها دي، وكان النوم برضو ما كانش مظبوط، يعني محتاج اروح انام. فقلت له طب انا هروح والمره الجايه نبقى نتكلم. فلقيته اصر نفس الاصرار لما كان عايزني اخش اتغدى. استغربت جدا. رحنا داخلين قاعدين في الصاله جنب البلكونه كده، وراح جايب الشاي وقعدنا نشرب الشاي ونتكلم. لقيته بقى عمال يحكي لي حكايات غريبه جدا. قاعد يحكي لي بقى ان العماره دي كان فيها زمان ناس بتعمل حاجات غريبة. أنا بقول له حاجات غريبة زي إيه؟ قال لي يعني كانوا بيعملوا كده سحر وشعوذة ودجل وشغل غريب كده. أنا عارف إن هم ساكنين من زمان، يعني دي شقة الزوجية بتاعتهم يعني، فأنا عارف إن هم ساكنين من زمان جدا فيها. المهم لقيته بيكمل كلامه وبيحكي لي بقى إن واحد منهم من الناس يعني اللي كانوا ساكنين معاهم كان نفسه إن هو ياخد الشقة اللي هم قاعدين فيها دي، وعرض عليهم كذا مرة، وبعد كده بدأ يعمل معاهم حركات غريبة جدا. طبعا هو بيحكي الكلام ده وأنا اتشديت بقى ونسيت إن أنا عايز أمشي. يقول لك بقى ان هو كان كل شويه يبص يلاقوا حاجات غريبه بتحصل في الشقه. شويه مواسير المايه تضرب، شويه الكهرباء تطفي في الشقه، شويه يلاقوا باب الشقه مفتوح، يعني يناموا بالليل كده هم قافلينه ومتربسينه ويقوموا الصبح يلاقوه مفتوح، وحاجات بقى غريبه. وكل مره عم حسن يروح يبلغ الشرطه تيجي ما يلاقوش اي اثار لاي حد يعني، وكل مره الموضوع يتقفل ان هو ضد مجهول. وفضلوا على الحوارات دي لحد صاحب الشقه اللي هو كان ساكن معاهم في نفس العماره ده اتقتل. انا ما كنتش فاهم هو ليه بيحكي لي الحكايات دي، بس كنت حاسس كده بسسبنس وهو بيحكي كده، وكنت مبسوط قوي وعايزه يكمل في الحكايه كمان. بس فوجئت بقى ان هو كان بيحكي لي الحكايات دي عشان يوصلني لمربط الفرس، ويقول لي ان هو في وقت من الاوقات
كانت زوجته دي تصرفاتها غريبة جدا، يعني ممكن في نص الليل وهم نايمين كده تقوم قايمة ومصوتة بصوت عالي جدا، يحاول يهديها يلاقيها ما بتهداش، وشوية كده يمسكها يلاقيها بتبص في السقف ومبرقة وكأنها ماتت. فأنا اللي فهمت من كلامه إن الراجل ده تقريبا كان بيعمل حاجة في الشقة بتكهرب الدنيا كلها. أنا قلت له طب أنت ليه ما اشتكيتش الشرطة مباشرة وتقول لهم هو ده الراجل اللي بيعمل الكلام ده، وأنت عارف إن هو ساحر وبيعمل دجل وكده والقصص دي، ليه يعني ما اشتكيتوش مباشرة كده؟ قال لي بصراحة كنت خايف، لأن كل مرة كانت الشرطة بتيجي الراجل ده كان واخد وضعه جامد قوي، محدش كان بيقدر يكلمه، فأنا خفت أتهمه لا يفتكروا إن أنا بتبلى عليه وأروح أنا في مشكلة. المهم إنه فضل يتكلم شوية كده وأنا مش سامعه، لأن أثناء ما هو بيتكلم لقيت مراته طالعة من الأوضة وراحت عند التابلو اللي أنا كنت بشوفه الصبح ده اللي فيه الأشكال اللي بتتغير، وراحت رايحة عنده كده وراحت مميلاه كده، يعني هو معدول، هي راحت قلباه كده، قلباه ميلاته سنة صغيرة كده. فأنا استغربت جدا وما حبيتش أبين إن أنا خدت بالي، ورحت مدور وشي كده، كل ده طبعا وأنا مش سامع عم حسن بيقول إيه، بس بدأ في وشه كده حسيت إنه مش هو عم حسن. كنت قاعد حاسس إن أنا عايز الأرض تتشق وتبلعني وعايز أمشي من المكان ده بأي طريقة، وهو عمال يتكلم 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 وأنا مش فاهم هو بيقول إيه أصلا ولا مركز هو بيقول إيه، بالعكس ده أنا حاسس إن هو بيقول كلام أنا مش فاهمه، يعني اللغة اللي كان بيتكلم بيها أنا مش فاهم هو بيقول إيه. وأبص في وشه كده مش هو عم حسن خالص، ده واحد تاني، واحد شكله عادي بس مش هو عم حسن. قررت ان انا امشي ورحت قايم كده وقلت له بقى بعد اذنك يا عم حسن وهاجي لكم ان شاء الله بكره باذن الله في الميعاد. قعد يقول لي لا لازم تبات وما اعرفش ايه وهنتاخر ومش هنتاخر، شفت احنا رحنا بدري ازاي النهارده. قلت له بس معلش اعذرني انا هروح لاني تعبان ما عرفتش انام امبارح يعني. واثناء ما انا بكلمه فجاه سمعنا صوت ميه جامده جدا جايه من الحمام، قمنا نبص فيه لقينا الماسوره اللي تحت الحوض متفرتكه والميه بص غرقت الحمام. طبعا بسرعه قفلنا المحبس وبعد كده قعدنا نبص نشوف المايه دي جايه منين، لقينا مفيش حاجه مكسوره ولا حاجه، لا في مواسير مخلوعه ولا في مثلا حنفيه فيها مشكله ولا حاجه. فتحت المحبس مفيش ميه، فضلنا نجرب نفتح الميه كلها ونقفل المحبس ونشغله ونفتح كل الحنفيات الموجوده في الحمام، مفيش اي حاجه خالص، كل حاجه طبيعيه جدا مفيش اي حاجه. المهم رحت اعتذرت له ان انا مش هقدر ابات وقلت له انا هاجيلكوا الصبح ان شاء الله هكون قبل الميعاد هنا موجود. فلقيته بص لي بصه كده فيها حزن وزعل كده، يعني بصراحه البصه دي خلتني كده يعني اتضايق شويه، بس طبعا قلت لا اللي انا شفته امبارح ده مش هقدر اكرره تاني. ولسه هطلع من باب الشقه صوت الميه رجع تاني. دخلت الحمام بسرعه لقيت الميه جايه من كل حته، مش من حنفيه واحده بس، ده من كل حته. فجريت على المحبس وقفلته. حاجة غريبة جدا، أبص في الحنفيات مفيش حاجة باينة إنها مكسورة فيها ولا حاجة باينة إنها مثلا يعني مخلوعة. فضلنا نبص فوق تحت يمين شمال مفيش أي حاجة خالص، وجربنا نفتح المحبس. المرة دي بقى المية طلعت من الحنفية اللي تحت الحوض. قعدت أحاول أشوف اتكسرت إزاي أو المية دي بتطلع منين، ولكن ما كانش في حاجة واضحة، يعني المية طالعة من الجزء بتاع الحنفية ولكن مش باين بقى الحنفية مخلوعة ولا فيها كسر ولا فيها أي حاجة، مش باين أي حاجة. فتحت المحبس تاني مفيش مية. قعدنا نفتح الحنفيات ونقفلها ونعمل نفس العمليه اللي احنا عملناها في الاول وكله تمام التمام مفيش اي حاجه. قلت له لازم امشي دلوقتي لان اتاخرت عشان الحق انام واجي لكم بدري، وفعلا مشيت وما حصلش حاجه بعديها. وتاني يوم جيت لهم بدري ورحت واخدهم موديهم الجلسه وعملوا الجلسه ورحنا مروحين، بس ما رضيتش اطلع معاهم بقى في المره دي. طبعا الجلسه دي كانت من اخر الجلسات اللي هم هيعملوها، الجلسه اللي جايه هتبقى بعد 2 أو 3 شهور. فانا حمدت ربنا ان انا هرتاح من الضغط العصبي ده. وفعلا روحت البيت، وفي الوقت ده احنا كنا رايحين مصيف انا وعيلتي، وفعلا سافرنا وبعد ما رجعنا من السفر بقى ميعاد الجلسه فاضل عليه كده ايام، وانا كنت عارفه طبعا قبل ما اسافر لان انت هناك لما بتعمل الجلسه بيدوك الميعاد الجاي امتى، بيعملوا لك في الملف بتاعك كده التاريخ بتاعك اللي انت هتيجي فيه المره الجايه. فانا كنت عارف الميعاد كان 7 بالليل. المهم خدت بعضي ورحت عند عم حسن، وانا طالع العماره حسيت الجو غريب كده. لما وصلت عند الشقه لقيت الباب مفتوح، استغربت جدا. المهم لما دخلت لقيت عم حسن قاعد بكرسي على باب الشقه بس من جوه، شكله زعلان جدا والبيت فيه جو غريب كده. فسألته قلت له مالك؟ فراح باصص لي كده والدموع في عينيه وقال لي للأسف إن زوجته توفت. زعلت جدا وحسيت بخنقة في صدري كده وحسيت نفسي اتكتم كمان. رحت قاعد على الكرسي اللي قدامه وقعدت أسأله بقى حصل إزاي، وقعد يحكي لي بس كان صوته حزين جدا. راح قايل لي إن مراته دي كان معمول لها عمل، وكل الأحداث اللي كانت بتحصل في البيت اللي أنا كنت عايز أحكي لك عليها المرة اللي فاتت وأنت مشيت على طول كان بيحصل بسبب العمل اللي كان معمول لها ده. ولكن بعد ما هي ماتت كل حاجة توقفت. وقعد يعيط بعديها ويبكي، وأنا ببص عليه كده لقيت زوجته واقفة وراه، لقيتها بتبصلي وبتبتسم بابتسامة مرعبة جدا، ولقيتها بتحط إيدها على كتف عم حسن.
أنا طبعًا حسّيت إن أنا باحلم، رُحت مسلِّم عليه وواسيته ورُحت ماشي بعديها، ما رُحتش تاني خالص. وبعدها بقيت أتصل بيه من وقت للتاني عشان أطمن عليه، بس قعدت بقى مدة الاتصال دي تبعد، تبعد، تبعد لحد ما بقيتش أتصل بيه خالص. ومن فترة قريبة كده عرفت إن هو توفى. وبس يا سيدي خلصت القصة. لو وصلت لهذه النقطة اكتب في الكومنتات وصلت لهذه النقطة. متشكر جدًا لدعمكم وأشوفكم في فيديو جاي إن شاء الله. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.